معانا الآن شخصية هامة جدا منورانا ومشرفانا النهاردة في مهرجان ملتقى النجوم العرب تحت رئاسة الأستاذ ممدوح سامي وإخراج طبعا الأستاذ ياقوت السيد. احنا موجودين النهاردة في مدينة السحر والجمال، مدينة راس البر، وطبعا الشخصية الهامة اللي معانا النهاردة. اهلا وسهلا بيكي، منوره الدنيا. ربنا يخليك، بنور حضرتك. الله يخليك يا ست الكل. كلمني عن حضرتك عن مشاركتك النهارده في المهرجان. هو انا ممدوح ده صديق عزيز جدا هو وياقوت، والاثنين عازميني وما ينفعش الاثنين الاصدقاء ليا دول وفي بيني وبينهم عيش وملح ان انا ما اجيش واقف جنبيهم واساهمهم وادعمهم يعني. طبعا حضرتك كمان ليك مهرجان ناجح جدا ومنتظم على التوالي. يا ست ربنا يبارك لك يا رب. انا بحاول وبجتهد، يمكن ربنا سبحانه وتعالى يعني يوفقني ان انا اعمل حاجه كويسه ان شاء الله. ان شاء الله. لا طبعا حضرتك المهرجان بتاعك مميز ومعروف ومشهور. لا ده كتير عليا والله، انا بحاول على قد ما بقدر والحمد لله ربنا بيوفقني شويه، لكن في احسن مني وفي مهرجانات تاني افضل مني يعني. طب حضرتك شايف المهرجان النهارده التنظيم ايه؟ بصي، هي مهرجانات الفاشن والتجميل طول عمرها بيبقى فيها فوضى شويه، يعني انا يمكن يعني بعذر اصحاب الملتقى ده لانه ما بيبقاش عارف مين اللي جاي ومين اللي مش جاي. انت فاهماني؟ يعني ممكن واحد رايح يجيب معاه 5 6 ما لهمش في الليله. فانا يعني لما عشان كده بص حضرتك انا مقل شويه في الحضور في مهرجانات التجميل، لكن انا بقول لك انا جيت مخصوص عشان خاطر ممدوح، لان ممدوح من الشخصيات الطيبه القلب جدا هو وياقوتي والاستاذه هنا، الثلاثه بينظموا المهرجان، ولكن طبعا هو تحت رئاسه ممدوح، فكان صعب ان هم يقولوا لي تعالى وما اجيش. اكيد هم لو مش عزاز على حضرتك ما كنتش هتقطع كل المسافه دي من القاهره لراس البر عشان خاطرهم. انا بحبهم قوي والله، فبتمنى لهم التوفيق من كل قلبي يعني. والتوفيق لحضرتك كمان. ربنا يخليكي، ده من ذوقك وانا سعيد وفخور ان انا بعمل معاك اللقاء والله. ده شرف ليا يا فندم حبيبتي، وبتمنى لك التوفيق من كل قلبي. تسلم لي، ربنا يخليك، والف شكر لذوق حضرتك، وسعيده ان انا عملت اللقاء مع حضرتك. ده شرف ليا يا ست الكل. ربنا يخليك، شكرا. تحت امرك يا فندم، مع السلامه. شكرا.